هاقول لكم إزاي تخزّنوا البطاطس وتجمّدوها من غير قلي. الطريقة دي بتخلّيها مقرمشة جدًا، سواء هتعملوها في الair fryer أو مقلية، وبجد من جمالها كل ما تخلص أعملها واشيلها في الفريزر. البطاطس كانت خلصت من عندي، وكان في حاجات كتير كمان محتاجاها وما كانش عندي وقت أنزل أجيب كل ده، فتعالوا أقول لكم عملت إيه. طلبت كل حاجة محتاجاها من application عرض، وده application عليه كل حاجة حرفيًا، خضار، فاكهة، بقالة، skin وhair care، واللحوم بتتذبح في نفس اليوم عشان تيجي لكم فريش. الخضار والفاكهة بييجوا متنقيين بالواحدة، والأوردر كله متغلف كويس وبيجي مش مبهدل، لأنهم بيوصلوا بعربيات ب3 راوندز في اليوم. وقدام كل جنيه بتدفعوه في الابلكيشن بيتحول لبوينتس تقدروا تجمعوها وتستخدموها بعد كده. طرق الدفع كلها متاحة، ده غير متابعة الكاستمر سيرفيس المستمرة، وعلى فكرة أسعارهم أقل من أي مكان تاني. وفي مفاجأة هقول لكم عليها في الآخر. هنقطع البطاطس بالطول بالحجم ده تقريبا، ونسلقها في مية مغلية لمدة 3 دقايق بس. عايزينها ماسكة نفسها، هنحط عليها معلقتين كبار نشا ونقلب كويس ونشيلها في أكياس. بخزنها في الفريزر، وأي وقت بطلعها بيبقوا مش لازقين في بعض. بحطها في الاير فراير وارشها زيت كويس. والله يا جماعه احلى بطاطس ممكن تاكلوها. المفاجاه بقى، الديسكاونت كود ده هيديكوا خصم 10% لمده شهر على ابلكيشن عرض. بجد مفيش ألذ من كده.